mon cours. L'information. Qu'est-ce que ça veut dire l'information? L'information est un renseignement sur une personne, un objet ou un événement. L'information peut être sous forme de texte, d'image ou de son. يعني l'information شنو بغا يقولوا لنا هنا؟ l'information هي واحد التقرير على واحد الشخص ou bien واحد الشيء ولا على واحد الحدث. يعني تيكون تقرير. l'information هي واحد التقرير اللي تيكون على واحد الشخص ou bien واحد l'objet ولا تيكون على واحد الحدث. L'information peut être sous forme de texte, d'image ou de son. يعني هاد المعلومة اللي تناخدوها إما تتكون مكتوبة على شكل نص ou bien تجينا على شكل صورة ولا صوتيات ou bien ني بالصوت. غادي نشوفوا les supports et les sources de l'information. يعني الوسائل اللي تعطونا واللي تنستنبطوا منهم المعلومة وكذلك الوسائل اللي تيخزنوا لنا هاد المعلومة. فعندنا دي زيكزامبل. عندنا المثال الأول La revue est un support est une source d'information. عندنا هاد المجلة هادي هي revue est un support est une source d'information. هي مرجع اللي تنستنبطوا منها تناخذوا منها المعلومات. La télé La télévision est une source d'information. وكذلك التلفاز فهو وسيلة اللي ترجعوا ليه المعلومة. فهو تعطينا des informations. Traitement de l'information. غادي نشوفوا كيفاش نتريتيو les informations ديالنا. Traitement d'une information, c'est lui appliquer des opérations calculées, calcul, classement pour obtenir d'autres informations. يعني هاد traitement d'une information, c'est lui appliquer des opérations. يعني تنستعملوا فيها الحسابات ولا الكلاسمون. تنصنفوا وتنكلاسيو هذوك المعلومات عندنا. يعني تنجيو تنسيزيوهم في الاورديناتور وتنكلاسيهم. وكذلك كاين الترقيم كاين الكلاسمون كاين بزاف د الحويجات باش نحافظوا على هذيك المعلومه. pour traiter des informations on doit يعني الا بغينا نسجلوا واحد المعلومه ولا نتريتيوها ولا نكتبوها يعني sur ordinateur اولا connaître ces informations. نعرفوا بعدا اولا هذوك المعلومات اللي خصنا ندخلوا. par exemple le côté du carré est égal à 20 cm. خصنا نعرفوا بعدا هذوك المعلومات. على سبيل المثال الكوتي ديال المربع égal 20 cm. Petite b. Appliquer à ces informations des opérations de calcul classement. Par exemple, le calcul des périmètres de carré. يعني إلا بغينا نحسبوا البيريمتر المحيط ديال المربع يعني هو 4 في 20. 4 في 20. علاش؟ لحنت المربع عنده جميع الأضلاع متقايسة. فغادي نمشيو لبتي سي obtenir le résultat. غادي نشدو النتيجة. Par exemple, le périmètre du carré est égal à 80 cm. ملي ضربنا 4 في 20 عطاتنا 80 cm. اللي غادي ناخذ ككونكلوزيون من هاد تريتمون دو لانفورماسيون ملي تكون عندنا انفورماسيون دو ديبار تكون عندنا المعلومه في الاول تنقوموا بالتريتمون ديالها يعني في لاسيزي ديالها تندخلوها في الاورديناتور تكون عندنا واحد لا ريزولتا. هاد الريزولتا يعني تكون عندنا معلومات مسجله سور اورديناتور. هذا هو يعني هاد السلسله ديال اول حاجه تكون عندنا معلومه انفورماسيون تنقوموا بالتريتمون ديالها يعني تنسيزيوها سور اورديناتور. ملي تنقوموا بلاسيزي ديالها سور اورديناتور في الاخر تنحصلوا على واحد المعلومه اللي هي في الحاصله تنحصلوا على يعني في الريزولتا تنحصلوا على معلومات مسجله سور اورديناتور. غادي نمشيو باش نتعرفوا دابا على انفورماتيك. كاسكو سا فو دير انفورماتيك؟ Informatique. Qu'est-ce que ça veut dire l'informatique? L'informatique est la science qui étudie le traitement automatique des informations. شنو خصنا نفهموا من هنا؟ أن الانفورماتيك هي العلم اللي تيدرس لو تريتمون اوتوماتيك يعني دي انفورماسيون ديال هاد المعلومات. علم تيدرس لينا لا تريتمون لا سيزي بما فيه كيفاش نكلاسي وكيفاش نسوفغاردي وكيفاش هكا كلشي اوتوماتيكمون دي انفورماسيون. كان هذا هو التعريف ديال لانفورماتيك. هو علم تيدرس لينا لو تريتمون اوتوماتيك دي انفورماسيون يعني كيفاش نتريتيو هاد لي انفورماسيون تندخلوهم سور اورديناتور. غادي ندوزو لي زابليكاسيون
de l'informatique, les applications, يعني التطبيقات اللي تنقدروا نستعملوا في l'informatique. L'informatique est utilisée dans de nombreux domaines comme يعني تنستعملوهم في مجالات شتى من بيناتهم لا جيستيون دي زونتربريز يعني تسيير ديال المقاولات لا ريشيرش سيانتيفيك وكذلك ممكن نستعملوا الانفورماتيك بالنسبه للابحاث العلميه ولا دومين دو تيليكومونيكاسيون كذلك نقدروا نستعملوه في المجالات المعلوماتيه يعني فهادشي ديال التيليكومونيكاسيون يعني التواصلات بهادشي ديال التيليكومونيكاسيون للمجالات المعلوماتيه فغادي نعاود لانفورماتيك اي utiliser dans nombreux domaines comme يعني الاستعمالات ديال الانفورماتيك فين تيكونوا غير نقدروا نحتاجوا الانفورماتيك في لا جيستيون دي زونتربريز يعني التسيير ديال المقاولات او بيان غادي نحتاجوه في لا ريشيرش سيانتيفيك في الابحاث العلميه ولا كذلك نقدروا نستعملوه في لو دومين دي تيليكومونيكاسيون تنحتاجوه يعني في المجالات ديال المعلوماتيه فهادو هما الاماكن فاش غنقدروا نخدموا بالانفورماتيك. Je teste mes connaissances. L'exercice numéro 1. Je trouve l'intrus dans les cas suivants. Attention, travaux, le chien aboie, les passagers, 45, l'ordinateur est allumé, nouvelle, cheval, renseignement, information. L'intrus هو le cheval, le chien aboie et cheval. هادو هما العناصر الداخلة اللي عندنا هنايا. ندوزو l'exercice numéro 2. Exercice numéro 2. Je souligne les supports d'information. Un journal, télévision, radio, CD-ROM, livre et stylo. من بين هاد les photos كاملين souligne les supports d'information. Les supports de l'information يعني هما الوسائل اللي تنخزنوا فيهم المعلومات. هما les supports d'information. فين ممكن لينا اننا نخزنوا ولا نسجلوا ولا ندونوا المعلومات. ممكن اننا نسجلوهم في لي جورنال كذلك في التلفزيون يعني نسوفغارديوهم يعني كاينين الوسائل كيف ما تيتنزلوا لنا لي زانفورماسيون لي تلفزيون الاخبار. المهم عندنا التلفزيون يعني وسيله وسيبور اللي تنقدروا نخزنوا فيه لي زانفورماسيون كذلك الراديو سي دي روم والليفر. اما بالنسبه للستيلو فهو اداه للكتابه وليس للتخزين اداه للكتابه. Exercice numéro 3. Pour préparer les bulletins des élèves, on utilise 3 étapes et 3 opérations. J'indique par une flèche les opérations qui correspondent à chaque étape. Étape numéro 1. On fait les calculs des moyens à partir des notes. Étape numéro 2. On regroupe les notes des élèves. Étape numéro 3. On écrit les résultats sur les bulletins de notes. Exercice numéro 4. J'observe le tableau suivant et je le complète en choisissant le numéro de traitement convenable. Traitement 1. Modifier le type d'écriture. La modification de type d'écriture, on le trouve dans Maroc, المغرب. عندنا هنايا كانت واحد موديفيكاسيون يعني تغيير هذه الكلمة عاودنا موديفيناها في الكتابة. هذه هي الموديفيكاسيون modifier le type d'écriture. نغيروا في الكتابة كان المغرب ولا بهذه الكتابة هذه يعني غيرنا الكتابة ديال الكلمات ديال المغرب ولات بهذا الشكل هذا يعني هذا هو اول حاجه طلبوا منا. ثانيا ملتيبليكاسيون يعني الضرب عندنا 3 ضربناها في 3 عطاتنا 27 يعني هذه هي ثاني اوبيراسيون درنا يعني هذه هي لا دوزيام اوبيراسيون. بالنسبه troisième اوبيراسيون كلاسي دون لوردر دو برينون يعني غنكلاسيو على حساب لوردر دو برينون. عندنا هذه هي ثالثا حميد انس ليلى بشير انس بشير حميد ليلى. هنايا فين كلاسي دون لوردر دو برينون يعني الكلاسيفيكاسيون كان عندنا ا اش ا ال بي دابا كلاسينهم على حساب لي زالفابي ا بي اش ال يعني اون اوردر الفابيتيك. غادي نمشيو الكاتريام اوبيراسيون وتوشي ليماج. بالنسبه عندنا هذه هي ليماج لي روتوش اللي درنا كان هذا او ديبي à la fin مني درنا لي روتوش كان هذا بلو نوار ولا بلو لو جون حتى بلو شوفو كان هذا لو نوار هذا ولا بلو لو جون يعني كانت هذه هي الموديفيكاسيون اللي درنا. كاينه غير شونجمون في لي جيلي كذلك في لو شوفو.
Exercice numéro 5. J'indique par une croix si le traitement de l'information peut être fait par l'homme ou par l'ordinateur ou par les deux en même temps. عندنا هنايا المطلوب هو أن نديرو كخوا في البلاصة اللي ممكن أنها تكون من العمل ديال الإنسان ou bien l'ordinateur يعني اللي يقدر يديرها الإنسان ou bien l'ordinateur واللي يقدروا يقوموا بها بزوج. فليكريتور دو لتر يعني شكون غيقدر يكتب لنا اون لتر تو سامبلومون يعني لوم اللي غيقدر يسيدي لنا واحد اون لتر. ريبيتي ان كالكول ان مليون دو فوا شكون غيقدر يدير لنا هاد لوبسيون هادي. فالورديناتور هو اللي غيقدر يريبيتي لنا واحد الكالكول ان مليون دو فوا. Préparer les bulletins de notes des élèves يعني la préparation des bulletins شكون يقدر يقوم بهذا العمل هذا؟ يقدر يقوم به الإنسان كما يقدر يقوم به l'ordinateur يعني l'homme et l'ordinateur en même temps. Distribution des cahiers aux élèves يعني شكون يقدر يفرق الدفاتر على التلاميذ يعني هذا غيكون بعمل يدوي من طرف الإنسان يعني l'homme. Lire un livre et les résumer شكون يقدر يقوم بهذا العمل يعني أن يقرأ كتاب ويلخصه يعني l'homme. فالعمل اللي يقدر يقوم به l'homme écrire une lettre, réparer les bulletins de notes des élèves, distribution des cahiers et la lecture d'un livre. فهادو هما الاعمال اللي يقدر يقوم بهم الانسان. اما بالنسبه للاورديناتور فبالنسبه لهاد الاقتراحات اللي كانوا معطيين لينا عندنا ريبيتي ان كالكول ان مليون دو فوا هذا هو العمل اللي يقدر يقوم به الاورديناتور. غادي نشوفوا ليكزارسيس نيميرو 6. فبالنسبه لليكزارسيس نيميرو 6 عندنا لو مو انفورماتيك اي كومبوزي دو دو مو. retrouvez ces deux mots dans la liste suivante يعني قال لنا بان الكلمه ديال الانفورماتيك وهي يعني عباره عن كلمتين فينا هما هاد جوج الكلمات من بين هاد الكلمات اللي معطي لينا اوتوماتيك اوتوموبيل انفورماسيون اوتو. فديجا قرينا في الدرس ان الكلمه ديال الانفورماتيك هي انفورماسيون وكذلك اوتوماتيك يعني الميلونج ديال الانفورماسيون مع الاوتوماتيك هي اللي عطاتنا انفورماتيك انفورماسيون و اوتوماتيك هما اللي تعطونا لانفورماتيك. هادو هما لي دو كومبوزون اللي تعطونا لانفورماتيك. غادي نشوفوا ليكزارسيس نيميرو 7. exercice numéro 7. Je cite 3 sources d'information يعني نعطيو 3 ديال المراجع ديال لانفورماسيون منين تناخذوا هاد المعلومات يعني نقدروا ناخذوها من ليفغ كذلك من سي دي روم من لا تلفزيون من لا راديو ومن لو جورنال. هادو كلهم يعني 3 مراجع اللي نقدروا ناخذوا منهم المعلومه لانفورماسيون. عندنا ليفغ تلفزيون راديو وكذلك عندنا سي دي روم حتى هو تيكون فيه نقدروا نحتفظوا به فيه لي زانفورماسيون والجورنال ولكن هادو هما الاساسيين. غادي نشوفوا ثانيا 2 جو تروف ان اكزامبل دو تريتمون دو لانفورماسيون يعني واحد المثال ديال تريتمون دو لانفورماسيون. اما تنتريتيو هاد لانفورماسيون يعني على شكل تكست يعني تريتمون دو تكست او بيان ايماج او بيان اوديو. فهادو هما لي تريتمون ايماج ولا تريتمون فوتو. فتريتمون تتكون تريتمون دو تكست اما تتكون traitement de texte ou bien traitement image. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde.